السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من مدينة السقر في ولاية تيارت بالجزائر نتكلم. اليوم نتكلم لكم على واش صرا السيمانة هذه اللي فاتت، واش صرا، واش دار كمال داود في فرنسا. هو فرحان هو وعياله. شوفوا يعني الشواطين واش تخدم. هذه الليلة لتحت عايشة دحدوح، هذيك طبيبة كبيرة، كانت طبيبة كبيرة هنا في الجزائر في وهران، كانت طبيبة كبيرة وما كانش خاضيها كمال داود، لا، كان في فرنسا وسمع بهذيك المريضة، الله يشافيها على كل حال، سعدة الله يشافيها، تسكن من جهتنا منا، من جهة تيارت، ما بين تيارت والجلفة. إذن دخلوا عليهم الإرهاب في ذاك الوقت، قاع ذبحوهم، قاع قتلوهم. هذيك السعدة اللي راها في التصويرة الفوق كان في عمرها 6 سنين، ذبحوها وما قطعولهاش الشريان هذاك باه تموت، عاشت. كانوا يداو فيها في وهران. راكم تشوفوا في التصويره راهم دايرين لها واحد الكانيول هنا باش تسمع ما تقش تهدر. اذن سمع بها المجرم هذاك كمال داود، اتصل بالطبيبة قال لها نتزوج بيك بشرط، زوج بيك تجيبي لي livret médical تاع هذيك المرأة وتجيبي لي حكايتها. وراه على بالو باللي ذبحوهم الارهاب، قاع قتلوهم، هذيك اللي مازالت حيه. اذن تفاهم معاها يروح يطلق مرته تاع وهران، كمال داود هذاك يطلق مرته بها بولادها تاع وهران وياخذ هذيك الطبيبة تدي له livret médical نتاع هذه المخلوقه اللي راها في التصويره الفوق. يروحوا لفرنسا يكتب الكتاب هذاك، قايك اللي محسوب راه من راسو، دار قصة باللي من راسو، هو يكذب، خداع، يكذب. إذن النصارى قال لك كيفاه يخدم كاع هذا الخدمة من راسو ونعطوا له دراهم. عطاو له هذا جائزة غونكور، عطاو له هذه الجائزة فيها دراهم كبيرة. ها سمعت به الطفلة هذه، سمعت به، دوك راها كبيرة في عمرها وشو 30 عام ولا. كي جابوا لها كتاب، جابوا لها واحد من فرنسا، قالت له هذه القصة نتاعي هذه، وهذا والاشراح هذوك وين على بالهم بهم؟ الطبيبة على بالها بكلش، الطفلة خبرت الطبيبة بكلش، الطبيبة ما تخدعش الطبيبة، بصح هذه خدعت، باعت قصتها بالدراهم. الطبيبة هذيك عايشة دحدوح هذيك باعتها بالدراهم، وجاو هنا عرضوا عليها قالوا لها نعطوك الدراهم، قالت لهم ما سحقيتش الدراهم، ما ديرونيش للناس شوهوا بيا، ما سحقيتش الدراهم، ما سحقيتش الدراهم. كاع هذاك الشيء راحوا لفرنسا وداروا غريانهم، خرجوها وتخلعوا القور في الحكاية، وعطاو له الدراهم وعطاو له كذا وعطاو له كذا وعطاو. هاش كاتب بهم؟ البارح وراونا في التلفزيون في وهران، شكات بهم في زوج، الطفلة الفوقانيه هذيك شكات كمال داود والطبيبه هذيك، الطبيبة اللي باعتها على الدراهم على الزواج باه تتزوج تروح لفرنسا، وبصح راهي تخدم في فرنسا، داير كي القايد، هو راه داير كي القايد يصور في الدراهم ويسني في الكتب نتاعو، هذا الكتاب تاع الكذب هذا راه يسني فيه وفرحان وكذا وكذا، انا اللي كتبته، انا اللي لهيه، انا اللي لهيه. اذن ان شاء الله العدالة الجزائرية، ان شاء الله العدالة الجزائرية تاكل فيهم ان شاء الله، ان شاء الله يجيبوهم وروهم لنا في دار الشرع ان شاء الله. وانت يا بنتي يا سعديه الله يشافيك، الله يشافيك ان شاء الله، الله يشافيك. وهذوك هذا كان داير خدمة، كمال داود هذا دار واحد الخدمة كي نتنياهو تاع اليهود، نتنياهو يضرب على بلادو، هذا كمال داود اكثر من نتنياهو، ماشي يضرب على بلادو، يحطم في بلادو، يحطم في بلادو، خداع. اما اليهودي هذاك يضرب على، خايف على روحه على بلادو. بصح كمال داود العدالة إن شاء الله، العدالة إن شاء الله، العدالة إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.